وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. مستمعي الكرام، إن العيد قادم، عيد الفرح والسرور، يقبل فيه الناس على بيت الله من كل فج عميق، وهذا ملتقى لجميع المسلمين، فسعيد من حضر وأدرك أيام الحج ومارس مناسكه، سعيد من وفقه الله، سعيد من أقبل على الله ومشى حافي القدمين ومكشوف الرأس، يا لها من لذة وفرحة. إنها أيام سعيدة، أيام العبادة وذكر الله، أيام الصيام والقيام، أيام النحر والتضحية، أيام مراسم المسلمين، وسعيد من وفقه الله العبادة ورزقه التقوى، فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. والسلام عليكم. جزاكم.